خير لك هنادي؟ شو في؟ ضرتي بوران ضربتني وعضتني وشدتني من شعري. يهون عليك أنهان وأنا عروسة جديدة يا سعيد؟ بوران عضتك؟ عضتك؟ لك العمى بعيونها، لك ليش عملت فيكي هيك؟ مو بس هيك، بدها ياني أشتغل كل شغل البيت كله وأخدمها وهي حاطة أجر على أجر. طولي بالك طولي بالك، ولك ما عاش اللي بيهز بدنك. ايه راجع لك أنا، راجع. إن شاء الله بتاكلي قتلة دق ودوس يا بوران. بوران، بوران، شبك ابن عمي ليش عم تعيط؟ ولك انت ما بتستحي على حالك؟ مادة ايدك عليها وبدك اياها تصير عندك خدامة؟ معلوم بدي مد ايدي عليها، لكن هي تطول لسانها وانا اسكت لها؟ بوران وطي صوتك ولا ترفعي بوشي، وهي اول واخر مرة بدرى انكم تخانقتوا. هلا عم تدافع عنها وتحط الحق علي؟ لهالدرجة هانت عليك العشرة؟ هالحركات تبعك هي ما رح تفيدك ورح تخرب لك بيتك، وان شاء الله تكوني فهمتي علي يا بوران.